بناء على المعطيات التي وفرتها المديرية العامة لمراقبة التراب الوطني، والتي أبلغت عن وصول وشيك لأحد القوارب المستخدمة في نقل الحشيش من المغرب إلى تينيريفي. تمكن الحرس المدني الإسباني من اعتقال 7 أشخاص وضبط 1715 كيلوغرام من الحشيش على سواحل تاكورونتي بولاية تينيريفي، حسب ما أعلنت عنه وكالة الأنباء الإسبانية إيفي. ووفق ذات المصدر، فقد باغث الضباط الإسبان 7 أشخاص على كورنيش ميسا ديل مار كانوا يقومون بتحميل شحنات الحشيش من قارب متوقف إلى جانب شاحنة. وتابع نفس المصدر أنه بالإضافة إلى حجز 47 شحنة من المخدرات، صادرت السلطات الإسبانية أيضا القارب المطاطي والشاحنة الصغيرة المستعملين في العملية، وهاتفا يعمل عبر الأقمار الصناعية، إضافة إلى العديد من الهواتف المحمولة ونظام تحديد المواقع العالمي للملاحة. كما أن هذه العملية الأمنية كانت بتنسيق بين عناصر من وحدة الشرطة القضائية ودوريات الأمن المدني ووحدات الضرائب والحدود، إضافة إلى الخدمة البحرية الإقليمية بدعم من مركز الخدمات التشغيلية التابع لقيادة سانتا كروز دي تينيريفي. هذا وتم تقديم الموقوفين أمام قاضي منطقة لا لاغونا الذي أمر بوضعهم في الحبس الاحتياطي بتهمة ارتكاب جرائم ذات طبيعة مضرة بالصحة العامة.